La question الثالثة قال لك déterminer la vente l'IP d'RCA du projet d'investissement sachant que le taux d'IS est de 30% et le taux d'actualisation est de 10%. حنا هنا كنا سبقنا حسبنا سميتو حسبنا الكومول دي فلينات وحسبنا كلشي. المهم هنايا هاد déterminer la vente l'IP d'RCA du projet تقدروا بغيت نقول لكم بعدا واحد الحاجه باش ديروها في راسكم. مثلا نقدروا ما يعطيكمش هاد لا كيسيون هادي يجيو نيشان مورا dresser un tableau représentatif de toutes les dotations نقول لك déterminer la vente du PDRC du projet d'investissement sachant que les taux d'IS taux d'actualisation etc. ما يعطيكمش هاد déterminer les flux. ولكن نتوما راه في بالكم واحد الحاجه راه قبل ما تحسب لافان ولي بي والتيسي باش اصلا تحسبهم حيت اصلا شنو هي لافان هي القاعده ديالها هي الكومول دي فلو نيت اكtualisé مول لانفستيسمون انيسيال. داك الكومول نيت اكtualisé كتحسبو الا ما حسبتيش لي فلو نيت الا ما حسبتيش لي فلو نيت دو تريزوري دونك tu es obligé انك تصايب داك الطابلو تيفالوي لي زومبلوا ولي ريسورس وتلقى لي فلو نيت وتلقى الكومول دي فلو نيت اكtualisé باش عاد بامكانك ديتيرميني هاد لي كريتير هادو هاد لي كريتير دو شوا دانفستيسمون حيت راه ما يمكنش ديباسي زعما هاد تحرق المراحل باش تلقى لافان ولي بي وديرسي ما يمكنش. دونك اوكا حيت في واحد ليكزامبل كاينو فايتين حاطين بحال هكا حاطين هاد لا كيسيون الاولى وهاد لا كيسيون هادي الثالثه ما حاطينش هاد لا كيسيون الثانيه. دونك راه انت في دماغك باش تلقى لافان ولي بي وديرسي و اكسيتيرا خاصك تلقى لي فلي. دونك خاصك دير طابلو دي فلي دير هاد الطابلو هذا اللي درنا دابا حنايا هاد الطابلو هذا وتلقى الكومول دي فلو نيت اكtualisé و اكسيتيرا وهادشي كان. دابا نجاوبوا على هاد لا كيسيون ديال لافان و لي بي نمشيو للطابلو ديالنا. من خلال الطابلو غادي نلقاو كلشي. لافان شنو هي القاعده ديالها كما قلت لكم هي كومول دي فلو نيت اكtualisé ناقص اي زيرو. اي زيرو هي لانفستيسمون انيسيال. كومول دي فلو نيت اكtualisé ها هو كنا حسبناه ديجا هنايا 9596 حنا حطيناها ناقص لانفستيسمون انيسيال. اش كنقصد بالانفستيسمون انيسيال هي ديك الفلوس اللي حطيت في الدقه الاولى في النهار الاول اللي انا بديت فيه داك المشروع. بديت داك المشروع شحال حطيت كنت الا عقلتوا معايا راه تيران كونستركسيون اول حاجه شريته في 2016. دونك هاد 2500 راه هي ديال ديك التيران الكونستركسيون اللي درت في 2016 حيت هما اول وحدين درت بهم لانفستيسمون. هذاك هو لانفستيسمون انيسيال. هاد 2015 2500 هي لانفستيسمون انيسيال ديالي. دونك ندير كومول اللي هو هذا ناقص لانفستيسمون انيسيال هي ناقص 1500 ايغال 8096. هنا لقيت لافان وضروري من هاد لانتربريطاسيون راه درتهم لكم بالاحمر راه ضروري الا ما درتوهمش وبلا ما تحسبوا ديك لافان داك اللي سورت الموتور. المهم حيت لي زانتربريطاسيون كيديو عليهم لي بروف بزاف. دونك ما فيها باس حيت انا راه يسطر ديك ماشي ما كامله تسطر. تقولي لهم لافان الا كانت بوزيتيف دونك لو بروجي رونطابل. الا لقيتوها مثلا هنا ناقص 8096 تقولوا ليها نيجاتيف دونك لو بروجي ني با رونطابل. نمشيو لي بي لانديس دو بروفيتابيليتي قلنا الي ايغال 1 زائد لافان على اي زيرو. 1 راه تحطو زائد لافان هو 8096 على لانفستيسمون انيسيال هي 1500 كما قلت لكم غتعطي 6.39. دونك l'interprétation اللي كديروا sur chaque dirham sur chaque 1 dirham investi la société a réalisé un profit ديال 5.39. تقولي علاش نقصي واحد حيت هاد واحد راه ديجا حنا زايدينو دونك كدير هذاك المونطون اللي خرج لك كتنقص منه واحد وداك الريزولطا اللي كتحطها في الانتربريطاسيون. دي سي ا كما شرحت لكم هو الديلي دو ريكوبيراسيون دانفستيسمون انيسيال. كيفاش غادي نلقاو قلت لكم كنرجعوا الكومول دي فلو نيت اكtualisé وكنشوفوا فين عندي محصوره هاد 1500 فينا هما لي زاني اللي محصوره فيهم هاد لانفستيسمون انيسيال ديالي هاد 1500. الا مشيت للكومول وشفت فين محصوره 1500 هنا اصلا نيجاتيف هنا بعدا خاسر ما رابحش. دونك هنا باش تكون عندكم دي ريزولطا نيجاتيف في لي كومول دي فلو نيت اكtualisé كتعرف راسكم راه نتوما خسرتو في داك العام ما ربحتوش.
دونك هنا انا باقي ما رجعتش فلوسي، هنا باقي ما رجعتش، بالعكس انا خاسر. فهاد العام بديت كنرجع فلوسي، رجعت 413. فهاد العام رجعت 2390. دونك هاد 1500 راه محصوره ما بين 413 و 2390. راه هنايا بديت كنربح 413 ونقدر نكمل، وخاصني شي بركه باش نكمل هاد 2500 باش كملتها بالعام اللي موراه. فهاد العام هذا اللي فيه الكوميل 2390. دونك 1500 محصوره ما بين 413 و 2390، ما بين هذا العام الاول، العام الثاني، هذا الثالث وهذا الرابع، هذا الثالث وهذا الرابع، هذه troisième année وهذه quatrième année. العام الاول، الثاني، الثالث. هنايا في هذا العام هذا خسرت، وهذا العام هذا خسرت، وهنايا بديت كنربح، وهنايا كملت الربح ديالي، كملت الفلوس اللي حطيت النهار الاول ما بين 413 و 2390. الثالث والرابع نتوما ركزوا معايا. الدي سي قلت لكم كيكون ها هو الدي سي لانفستيسمون انيسيال، وكنشوف ما بين محصور ما بين شنو قلت لكم. هنا محصور ما بين العام الثالث وما بين العام الرابع. العام الثالث كنمشيو نشوفوا لي فلو، الكومول دي فلو اكtualisé شحال كما شفتوا 413 و 2390. من جبتهم رانيت من هذا الكومول هذا، ها هو 413 2390 صافي. وغادي نلقى الدي سي كما قلت لكم كنديروا الدي سي ناقص 3 على 4 ناقص 3 كتساوي، كنديروا شحال كيساوي. هنا بحال اللي كنديروا بحال شكل ايكواسيون لا بحال هكا. كنديروا دي سي اي، هنايا دي سي اي كيساوي 1500. دونك نحط 1500 ناقص 3 شحال كتساوي 413. نحط 413. العام الرابع عندي هو 2390، نحط 2390. العام الثالث هو 413، نحط 413. ونلقى اكس ديالي اللي هو الدي سي اللي كنقلب عليها، يعني هذا المونطون هذا نزيد عليه هاد 3 هادي، 4 ناقص 3 راه هي 1. دونك هادي غتعطيني 3.55. من خلال هاد المونطون اللي خرج ليا كنعرف انايا الدي سي اي عندي هو 3 زون. بعدا ها هي الاعوام سالينا معاها، ها هي 3 زون. غتقولي كيفاش لقيتي هاد 6 موا؟ كما قلت لكم في لي فيديو اللي قبل، غناخذوا هاد المونطون اللي خرج لينا كنقصوا منه هذاك العدد اللي قبل من الفاصله اللي هو 3. دونك كنديروا 3.55 ناقص 3 غتعطيني 0.55. هنضربها ب 12 شحال من الموا تعطيني 6.59. دونك هذا العدد اللي قبل من الفاصله كيعطيني عدد لي موا. دونك ها 6 موا. نكمل نشوف شحال عندي من جوع. غناخذ هاد 6.59 اللي خرجت ليا نقص منها هاد العدد اللي مورا الفاصله اللي هو 6 غتعطيني 0.59 وكنضربها في 24 كتعطيني 14 جوع. غتقولوا لي علاش دايره هاد لي بوين هادو اللي هنايا؟ علاش دايره هاد لي بوين؟ باش نقول لكم في كالكولاتريس ما تمسحوش هذوك الاعداد اللي كيخرجوا لكم بزاف مورا الفصيله. دونك ملي تخرج لك 6.59 وعدد بزاف مورا الفصيله خليهم ونقص ديك ساعات 6. زعما ماشي تحيدها وتاخذ غير جوج اعداد مورا الفصيله، لا، باش تخرج لك داكشي اكزاكت. خلي داك الاعداد كاملين اللي مورا الفصيله ونقص منهم ديك ساعات 6 وعاد ضربها في 24. وكذلك حتى بالنسبه لهاد المونطون اللي يخرج لكم هنايا 3.55 غتخرج لكم واحد بزاف ديال الاعداد مورا الفصيله، خليوهم وديروا ناقص 3 وتخرج لكم ديك ساعات 0.55 اكسيتيرا. بزاف ديال الاعداد يخرجوا ضربوها في 12 وتعطيكم هذا الريزولطا. حيت مثلا الا جربتوا درتوا غير 0.55 ضربتوها في 12 ما تعطيكم 6.59. واش فهمتوني؟ وبحال هكا غادي نكونوا سالينا لا كوريكسيون ديال ليكزام ديالنا كونسيرنون لي 3 كيسيون. وبغيت نزيدكم واحد اوتر انفورماسيون كما قلت لكم في بدايه الفيديو ديال كونسيرنون شارج فيكس. لي شارج فيكس مثلا نعطيكم اكزامبل كان تحت لينا حنايا في ليكزام ديال العام اللي فات. كانوا عاطينا مثلا ناخذوا بحال هاد ليكزام هذا نيت هاد ليكزام غير نبدلوا في عوض شارج فيكس اللي قالوا لينا
هنايا شارج فيكس annuellement égal 304 دي اش، وحطينا 300 هاد لي شارج فيكس هادو اللي درنا هنايا. هاد شارج فيكس نعتبرو اننا ما قالوش لينا هاد لانفورماسيون ديال شارج فيكس، نعتبرو هاد لي زانفورماسيون هادو اللي يهضروا لينا على شارج فيكس ما عطاونيش هاد لي شارج فيكس ديكسبلوطاسيون انويلمون اورا دوطاسيون aux amortissements sont estimés à 304 DH. مثلا كون عطاونا هاد لي زانفورماسيون هادو بحال اللي حنا كانوا عطاونا العام اللي فات، وكاينه يمكن حتى في ليكزام مابقيتش عاقلاش من اكزام مي تعاودات تعطات العام اللي فات وكنت تعطات شحال هادي. Les charges de personnel sont estimées à 10 000 dirhams en N. 20 salariés pour un coût moyen annuel de 5000 dirhams. Le coût moyen augmenterait en moyenne de 2,5% par an, alors que l'entreprise compte recruter chaque année 2 salariés de plus. كيفاش غادي نخرجوا لي شارج فيكس من هاد لي زانفورماسيون اللي عطيني كامل؟ كاين اللي غادي نمشي ندير هنا عندي بعدا اول حاجه هنايا عاطيني بالدرهم، دونك انا خاصني نضرب ب 4 دي اش نقسمها على 1000 عاد باش غادي نمشي نحطها في هنايا تكون 2017 في 2017. دونك هنايا في لاني الاولى في الفان ديال 2017 fin 2017 غتكون عندي هي 100، غتكون عندي شارج فيكس ديالي هي 100. راح شديت هاد 100,000 وقسمتها على 1000 غتعطيني هي 100. يعني fin 2017 الشارج فيكس ديالي هي 100. غنرجع للشارج فيكس غنحط هنايا في عوض 300 غنحط 100. نمشيو لفان 2018 شحال غتكون؟ قالوا لي هاد اصلا هاد 10000 فيها 20 سالاري وان كو موين ديال 5000، انا كنخلصهم ب 5000 وانا عندي 20 سالاري، ولو كو موين قالك هاد لو كو موين كيتزاد ليا ب 2,5% بار ان، يعني كل عام كيتزاد ليا داك لو كو انويل ب2.5%. alors que l'entreprise compte recruter chaque année 2 salariés de plus. وهذيك l'entreprise كتزيد ليا في كل عام 2 salariés de plus، كل عام كتزيد جوج. يعني دابا هنا عندي الزياده ديال لي صالير والزياده حتى ديال داك لو كو موين انويل. يعني في لو فان 2018 غيكون عندي ما غيبقاش عندي هذيك 100 دي اش، لا قال لك غتزاد جوج ديال لي سالاري وغادي تزاد داك لو كو ديالها ب 2.5. يعني شنو غادي ندير؟ انا 20 سالاري اللي عندي غنزيد عليه دوك الجوج اللي قال لي هما قالوا لي كيتزادوا كل عام جوج، ما عنديش مشكل ندير دوك لي 20 سالاري نزيد عليهم جوج ونضربهم في لو كو موين اللي هو 5000 ونضربو بشحال غادي تزاد، حيت قال لي كل عام كيتزاد ب 2.5. دونك كنضربو في 1 زائد 2.5% وتعطيني داك المونطون ونمشي نحطوه في الطابلو ديالي في 2018. نمشيو لفان 2019. فان 2019 غادي ناخذ هاد 24 ديال لي سالاري اللي كانت عندي، كنبقى غادا كنرجع ديك لاني اللي قبل انا كانت عندي 24 سالاري، دونك ديك 24 غنزيد عليها جوج اخرين حيت قال كل عام كتزيد بجوج ونضربها في 5000 ونضربها بشحال كتزاد قال لك ب 2.5. دونك كانت عندي انايا بعدا تزادت عندي بواحد زائد 2.5 وعاوتاني غادي تزاد ليا بواحد زائد 2.5 عاوتاني غتزاد 2.5%. داكشي باش درت هنايا 1 زائد 2.5% على بيسانس 2، حيت هنايا كانت عندي ديجا زادت عندي في هذا العام ب2.5، دونك العام الثاني تعاود زاد عندي ب2.5، داكشي درت على بيسانس 2. عاوتاني في العام 2020 هنا كانوا عندي 26 سالاري،
دونك هذاك 26 نزيد عليهم جوج عاوتاني، انا غادو كنزيد بجوج صالاري ونضربها ب5000 اللي هي لو كو موين، ونضربها بواحد زائد 2.5 عاوتاني على بيسونس 3، حيت هنا كنت ديجا هزت ثاني مره هذيك 2.5 وهنا ثالث مره نزيد 2.5 وعاوتاني في العام الرابع ندير على بيسونس 4، وهنايا ديك 28 صالاري اللي كانت عندي نزيد عليهم عاوتاني جوج، وبحال هكا غنكون لقيت لي شارج فيكس ديالي ما عندي حتى شي مشكل، ما بطريقه سهله وعادي. وهاد لي جوستيفيكاسيون من الافضل كاملين ديروهم زعما البروف كاملين بحال هكا، زعما ما ديروش غير ديال العام الاول ولا حيت هادو ما باينينش بزاف كيفاش تلقاوهم. دونك من الافضل تديروهم ليها كامل بهاد لي جوستيفيكاسيون بحال هكا، تحطوهم ليها وتحطوا ليها لي مونطون ايكال، وعاد تمشيو تصايبوهم في الطابلو ديالكم ديروا لهم كوبي كولي، ما كاين حتى شي مشكل. نتمنى تكونوا فهمتوا عليا هادشي اللي بغيت نوصل لكم، وان شاء الله نكون كنوصل لكم داكشي مزيان وكتستافدوا منه. وكيف العاده الى ما فهمتوش شي حاجه خليوها في لي كومونتير، ما عجبتكم شي حاجه ولا ما عرفتش نوصل لكم شي حاجه خليوها لي حتى في لي كومونتير ونعاود نشرحها لكم. نتمنى ما نكونش كنطول عليكم بزاف، وان شاء الله في فيديو الجايين كنوعدكم نبدا الشوا دو فينانسمون ونقول لكم حتى هو فيه كاع لي زاستوس اللي تقدروا تحتاجوا باش ان شاء الله تجيبوا دي بون نوت. دونك au revoir à la prochaine vidéo ان شاء الله.